دي عملية صينية المصقعة اللي هي حمرت فيها الأسود الباذنجان لوحده. وبعد كده رحت عاملة ليمون وملح وفلفل وثوم، في خطيتهم في طبق وقلبت عليها، وجيت خطيت رصيته، قطعت الطماطم بنفس الطريقة قلبته. بعد ده جيت عملت الصلصة، عصلتها مع الخضار المشكل الأول برا، وبعد كده رحت خدت فرشاهم عليهم، وبرضه كان خدت فيهم البهارات والملح، وده الشكل النهائي وطعمه لذيذ جدا جدا. شكرا لك، أنا وشكرا. صينية المصقعة بالخضروات المسكرة بدون لحمة بدون أي حاجة.